السلام عليكم. الوغ في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا فالور ابسولي. شنو هي لا فالور ابسولي د واحد العدد؟ دونك لا فالور ابسولي د واحد العدد هي الا قلنا الا كان لو نومبر بوزيتيف الوغ تيبقى هو نفسه. دونك الفالور ابسولي هادي اللي كرمز ليها بحال هكا، حاجه خطوطه بحال واحد دو باغ بحال هكا. دونك الا كان واحد نومبر بوزيتيف لا فالور ابسولي ديالو هي نفسه، الا كان واحد لو نومبر نيجاتيف الفالور ابسولي ديالو هي كنحيدو داك الموا هي 3. Alors il est qu'un 2 positif, valeur absolue ديال 2 هي 2. Il est qu'un négatif, كنحيدو داك الموا كترجع هي 3. او نزيدو هاد موان 3 نزيدوها واحد الموا. دونك بحال مثلا valeur absolue ديال 5 valeur absolue باردون ديال 5 هي 5. بحال مثلا valeur absolue ديال موان 6 هي 6. بحال valeur absolue موان racine de 3 هي racine de 3. بحال مثلا valeur absolue ديال racine de 2 moins 1. هنا il faut faire attention، خصني نعرف هاد الشيء اللي داخل واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. valeur absolue ميمكنش تفرق على الموا، يعني ميمكنش ندير valeur absolue ديال racine de 2 بوحدها و valeur absolue ديال 1 بوحدها. الا شفنا العدد كامل راه بوزيتيف، دونك valeur absolue ديالو هي نفسه. مزيان، واحد الملاحظه. الوغ شنو غتكون لا ديفينيسيون ديال valeur absolue؟ valeur absolue ديال x غتكون هي x الا كان x بوزيتيف، وإلا كان نيجاتيف كنديرو ليه موان إكس باش كيرجع بوزيتيف. دونك هي موان إكس إلا كان إكس نيجاتيف. علاش درت ليه موان؟ باش يرجع بوزيتيف. حيت دابا إلا كان إكس نيجاتيف ودرتي ليه ناقص غادي يرجع بوزيتيف. مزيان. الوغ في هاد ليكزيرسيس هذا غادي نشوف واحد ليكزيرسيس الاول اللي هو بسيط ديال سامبليفيكاسيون ديال لا فالور ابسولي. الوغ هنا لا كيسيون هي سامبليفي لي نومبر سويفون، سا فو دير اكريغ هاد ا و بي و سي و دي سون فالور ابسولي. دونك الا بغينا نحيدو لا فالور ابسولي بالنسبه ل ا، شوفوا دونك هاد ليكزيرسيس هذا بالنسبه ل ا بغينا نحيدو الفالور ابسولي هنا، فالور ابسولي هنا. دونك ا عندي هي valeur absolue racine de 2 moins 1 plus valeur absolue racine de 2 plus 1. هذا بوزيتيف دونك valeur absolue ديالو غيبقى هو نفسه، حتى هذا بوزيتيف valeur absolue ديالو غيبقى هو نفسه. كار ندير جوستيفيكاسيون هنا، كار racine de 2 كبر من 1، يعني دونك racine de 2 moins 1 بوزيتيف و racine de 2 plus 1 راه باين بوزيتيف. إلا كان بوزيتيف كيبقى هو نفسه. دونك شنو غادي يعطينا هنا؟ 1 غادي يمشي مع موان 1 غيمشي مع بلس 1 وغتبقى راسين دو 2 بلس راسين دو 2. راسين دو 2 بلس راسين دو 2 هي 2 راسين دو 2. دونك لا سامبليفيكاسيون دو ا هي هادي. بالنسبه لا سامبليفيكاسيون ديال بي، لو نومبر بي هو هذا، راسين ديال 1 موان راسين دو 3 او كاري بلس اولا موان راسين ديال 1 بلس راسين دو 3 او كاري. هنا خصنا نعرفو واحد بروبريتي مهمه. الوغ هادي هي الاولى، البروبريتي الاولى اللي ديفينيسيون سجلتها. دونك هادي ديفينيسيون. دابا نشوفو واحد بروبريتي مهمه، بروبريتي. الوغ في هذا بروبريتي شنو غنشوفو بان هاد الفالور ابسولي ديال اكس او كاري الا كان او كاري لداخل هي الفالور باردون راسين ديال اكس او كاري هي الفالور ابسولي ديال اكس. علاش؟ بحال مثلا الفالور ابسولي ديال 3 او كاري شحال هادي؟ هي 3، كنحيدو الاس معاه. ولكن الا كان نيجاتيف موان 3 او كار واش هي 3؟ لا هي موان هي واش هي موان 3؟ لا هي 3. علاش نورمالمون بحال درتي هاد موان 3 خذ هاد موان 3 هادي ودير ليها الفالور ابسولي غتكون هي 3. الثاني الا درتي الفالور ابسولي تكون هي 3. دونك اون جينيرال راسين ديال اكس او كاري هي الفالور ابسولي ديال اكس. هادي بروبريتي. دونك كاينين دوطخ بروبريتي وهادي مهمه في الفالور ابسولي، وكاينين دوطخ بروبريتي واللي هما هادو، اللي هما هاد لي بروبريتي هادو اللي غادي نشير ليهم دابا. بحال مثلا هاد لا بروبريتي هادي. الوغ كاينه هاد لا بروبريتي هادي ديال الفالور ابسولي. الفالور ابسولي ديال ا فوا بي هي الفالور ابسولي ديال ا فوا لا فالور ابسولي ديال بي. يعني الفالور ابسولي ديال الضرب كتفرق. الفالور ابسولي ديال ا سور الفالور ابسولي ديال بي حتى هي كتفرق. دونك هي الفالور ابسولي ديال ا على لا فالور ابسولي ديال بي. الا كانت مثلا بلس الفالور ابسولي ديال ا بلس بي inférieur هذه معروفه، هذه كتسمى inégalité triangulaire inférieure à valeur absolue ديال a plus valeur absolue ديال b. valeur absolue ديال a moins b حتى هي inférieure valeur absolue ديال a
plus valeur absolue ديال B. Ou la valeur absolue ou la valeur absolue A moins valeur absolue de B inférieure valeur absolue de A plus B ou inférieure valeur absolue de A moins B. Très bien. Donc هادو les propriétés les مهمين اللي خصنا نعرفوهم على الفالور absolue. كيتفرق على الضرب كيتفرق على الكسر ما كيتفرقش على الزائد ولكن كيكون عندنا انفيريور. هذه زينيغاليتي هادو تيتسمى تريانغولير. très bien. بالنسبه نكملوا هذا ليكزيرسيس. الوغ بالنسبه ل B شنو عندنا في B عندنا عندنا racine ديال 3 ديال 1 moins racine de 3 le tout au carré moins racine ديال 1 plus racine de 3 le tout au carré. قلنا ملي كيكون au carré لداخل الغاسين كنطير au carré مع الغاسين ولكن كتبقى لي فالور ديال 1 moins racine de 3. كنحيد هاد الأس مع هاد لاغاسين وكيبقى لي فالور ابسولي. نفس الشيء هنا كنحيد هاد الأس مع هاد لاغاسين كتبقى لي لا فالور ابسولي. دابا هذا بوزيتيف هذا باغون نيجاتيف. الا بغينا نحيد فالور ابسولي كندير موان دونك كندير 1 moins racine de 3 كندير الاقواس هادو الاقواس وهادي الفالور ابسولي. وهنا هذا بوزيتيف دونك غنحيد فالور ابسولي عادي غير هو خصني ندير الاقواس هنا. علاش؟ كار 1 moins racine de 3 نورمالمون كبر من 1 يعني 1 يعني الا درتي الصغير الا درتي 1 الصغير ناقص كبير غيكون نيجاتيف موان غاسين دو 3 غيكون نيجاتيف. وبالنسبه ل 1 بلس غاسين دو 3 راه باين بوزيتيف. دونك شنو غتولي هادي؟ غتولي موان 1 بلس غاسين دو 3 موان 1 موان غاسين دو 3 تمشي غاسين دو 3 مع غاسين دو 3 موان 1 موان 1 عطينا هي موان 2. الوغ لو ريزولتا فينال هو موان 2. دونك هاد لو نومبر هذا هو موان 2. بالنسبه للسي السي عندي هو هذا سي عندي racine ديال 3 moins 2 racine de 2 وهنا moins 3 plus 2 racine de 2. نفس الشيء هنا واحد الملاحظه بسيطه غادي نحاولوا نكتبوا بحال الشكل ديال الفوق بحال الشكل هكا يعني نحاولوا نكتبوا داكشي اللي لداخل على شكل او كاري. وهنا غنحتاجوا ايدونتيتي روماركابل. الوغ نفككوا داكشي اللي لداخل دونك هي 2 moins 2 racine de 2 plus 1. لكن هاد لا ديكومبوزيسيون نورمالمون ماشي دائما سهله. المهم دابا خصكم تشوفوا الفكره ديالها ولكن ماشي توجور فاصل يعني باش يلاحظ هاد ليليف. الوغ ليليف ماشي سهل باش يلاحظ هاد الفرق اللي فككت. دونك هاد 3 كتبتها هنا 2 بلس 1 في الاخر 3 كتبتها 2 في الاول وبلس 1 في الاخر صحيحه لان فينالمون هادي 2 بلس 1 هي 3 موان 2 غاسين دو 2 هي هادي نفس الشيء هنا. دونك هادي غنكتبها هي غاسين دو 2 او كاري موان 2 غاسين دو 2 بلس 1 حيت كنعرف 2 هي غاسين دو 2 او كاري ممكن 2 نكتبها غاسين دو 2 او كاري. نفس الشيء هنا غاسين دو 2 او كاري بلس 2 غاسين دو 2 بلس 1. وهادي غاسين دو 2 او كاري موان 2 غاسين دو 2 بلس 1 معروفه دونك هي غاسين دو 2 موان 1 لو تو او كاري. نفس الشيء هنا هي غاسين دو 2 بلس 1 لو تو او كاري. الوغ شنو غتعطيني هادي؟ غتمشي لغاسين مع الاو كاري. قلنا ملي كيكون او كاري لداخل كنديرو لا فالور ابسولي دونك هنا فالور ابسولي ديال غاسين دو 2 بلس 1. هذا دونك بوزيتيف غيبقى هو نفسه حتى هذا بوزيتيف غيبقى هو نفسه ولكن خصني ندير الاقواس هنا بلس 1 دونك عطيني غاسين دو 2 موان 1 موان غاسين دو 2 موان 1 ماشي غاسين دو 2 مع غاسين دو 2 بقات هي موان 2. هنا خصني نديرو علاش حيدت هادي كار غاسين دو 2 كبر من 1 دونك غيكون غاسين دو 2 موان 1 غيكون بوزيتيف داكشي حيت الفالور ولا باين بوزيتيف. الوغ لا سامبليفيكاسيون د هاد السي شو كيفاش كنداير شو كيفاش رجعنا هي موان 2. لا سامبليفيكاسيون دو سي هي موان 2. بالنسبه لاخر كيسيون واللي هي شي شويه هاد لا كيسيون هادي كنت الفكره ديالها شي شويه صعيبه ماشي ساهل ولكن هادي درتها مع كوم تكنيك تشوفوها وصافي ماشي بالضروره يكون عارف هاد التلميذ ماشي ساهل زعما يبقى عاقل عليها او يكون عارفها ولكن من الاحسن ما نشوفوا دي تكنيك بحال هكا. الوغ اون هنا لا رومارك باش تبغي تحيد الفالور ابسولي خصك تشوف لو سين ديال شي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك هنا الفكره هو نقارن هذا العدد مع هذا العدد نشوف هذا واش كبر من هذا ولا صغر. بغيت تحيد فالور ابسولي ممكن تقارن تكومباري هذا مع هنا. كاين واحد الفكره شي شويه صعيبه نشوفوا 2 لا بويسونس 3 شحال 2 لا بويسونس 3 هي 2 فوا 2 فوا 2 دونك هي 8 وشحال 3 او كاري هي 3 فوا 3 هي 9.
إلا قارنا دابا 3 أو كاري مع 8 غنقولو دونك 3 أو كاري كبر من 2 لا بويسونس 3 حيت هدا 8 وهادي 9 دونك 9 كبر من 8 الوغ هدا كبر من هذا. وحاجة أخرى إي أونا عندنا 2 عندنا 3 كبر من 2 هادي كنعرفوها دونك إلا رفعنا أس شحال ما بغينا إلا كان 3 كبر من 2 وكلهم كبر من 1 رفعنا الأس اللي بغينا الوغ إلا رفعنا الأس اللي بغينا شنو كيبقى؟ كتبقى كرواسونت دونك كتولي 3 على بويسونس 2018 غتبقى كبر من 2 على بويسونس 2018. دونك شنو غندير دابا هنا؟ هادي 3 كبر من 2 رفعنا أس 2018 هنا 2018 علاش؟ باش ندير هنا 3 في 3 أس 2018 دونك 3 أو كاري فوا 3 على بويسونس 2018 غتكون كبر حيت هادي كبر من 2 أو على بويسونس 3 وهادي كبر من 2 على بويسونس 2018 دونك هنا ندير 2 على بويسونس 3 في 2018 في 2 على بويسونس 2018 لاحظ درت هادي نعاود نكتب هادي 3 أو كاري كبر من 2 على بويسونس 3 دونك درت الطرف هذا في هذا وهذا في هذا. اش غيعطيني هادي؟ عطيني 3 على بويسونس إلا جمعتي هادي مع هادي عطيني 3 على بويسونس 2020 كبر من 2 وإلا جمعتي هادي مع هادي عطينا 2021 دونك حنا لقينا شكون اللي كبر دونك هذا كبر من هذا. الوغ إلا درتي الصغير ناقص الكبير حيت هنا عندنا الصغير ناقص الكبير غيكون نيجاتيف. إلا هذا صغر من هذا إلا درتي الصغير ناقص الكبير اللي هو هذا غيكون نيجاتيف. وإلا كان نيجاتيف دونك لا فالور ابسولي شنو غتكون؟ puisque il est négatif donc la valeur absolue شنو غتكون؟ نكتبها هنا دونك puisque il est négatif donc هادشي قلنا هادشي هذا نيجاتيف دونك الفالور ابسولي تكون هي الموان ديالو. الوغ الفالور ابسولي ديال 2020 موان 3 بويسونس 2021 هنا غندير موان هادشي هذا موان 2. علاش درت موان؟ حيت نيجاتيف الا كان نيجاتيف كندير ليه موان ملي كنحيد فالور ابسولي كندير ليه موان باش كيرجع بوزيتيف. لا فالور ابسولي قلنا هي الا كان نيجاتيف كترجع بوزيتيف الا كان بوزيتيف كيبقى هو نفسه. وهادي راه الا درتي موان بحال تقلبهم بحال تولي 2 لا بويسونس 2020 هي الاولى ناقص 2 لا بويسونس 3 باردون لا بويسونس 2020 هي الاولى ناقص 2 لا بويسونس 2021. الوغ هادي هي لا فالور ابسولي ديال هذا العدد. دابا نشوف واحد لي كيسيون مهمين في لا فالور ابسولي هما ديال لي زيكواسيون و لي زينيكواسيون. دونك شوفوا معايا مزيان هاد ليكزيرسيس هذا. الوغ عندنا لي زيكواسيون و لي زينيكواسيون. دونك لاحظوا معايا في التمرين. الوغ عندنا لي زيكواسيون و لي زينيكواسيون ريزودر دون ار هاد لي زيكواسيون هادو ولا بلوطون بداو بلي زيكواسيون هما الاولين. Alors, fait la résolution des équations, ça fait moins dit, valeur absolue x égale moins 2 égale 0. Donc, je ne sais pas بالنسبة ل A, la valeur absolue x égale 2. وكنديروا les deux cas ديال valeur absolue، يعني يا إما x غيكون هو 2 و x غيكون هو moins 2. ملي كتكون valeur absolue تساوي 2، شنو هو العدد اللي valeur absolue ديالو هي 2؟ هما 2 و moins 2 هادو بجوج بيهم. إلا درتي ليهم الفالور ابسولو ديال هاد 2 عطاك هي 2، درتي الفالور ابسولو ديال moins 2 عطاك حتى هي 2. دونك كاينين 2 سوليسيون. دونك اس هما moins 2 و 2. لونسومبل دي سوليسيون هي هاد. كاين جوج ديال لي سوليسيون هما moins 2 و 2. بالنسبة لا كيسيون ولا ليكواسيون الثانية 2 3 فالور ابسولو ديال x moins 6 égale 0. الوغ هاد ليكواسيون هادي شنو خاصك دير؟ دونك قلنا نخدموها بحال الثانية. دونك 3 فالور absolu ديال x égale 6 كنخدموها بحال لي زيكواسيون العاديين. دونك كتعطينا فالور absolu ديال x égale 6 sur 3 هادي عطينا هي 2 هنا عطينا فالور absolu ديال x يعني فالور absolu ديال x égale 2. دونك شنو غيكون x غيكون 2 ولا moins 2 x égale moins 2. إذا لقينا نفس لونسومبل دي سوليسيون s هي moins 2 و 2. علاش كنديرو هاد 2 moins 2؟ قلنا حيت هادو هما الاعداد بجوج بيهم الا حسبتي ليهم الفالور ابسولي تلقاها هي 2. الا حسبتي الفالور ابسولي ديال 2 راه هي 2، حسبتي الفالور ابسولي moins 2 تلقاها هي 2. دونك لي سوليسيون غيكونوا هما 2 و moins 2. الوغ هاد ليكواسيون هادي كتخدمها عادي بحال كيما كنخدموا لي زيكواسيون العاديين. وفي الاخر ملي كتلقى الفالور ابسولي بحال هكا ايكال 2 تدير x يا اما ايكال 2 ولا moins 2. بالنسبه للسي
شنو عندنا؟ on a valeur absolue de x plus 2 égale 0. Donc valeur absolue de x égale moins 2. إلا كان نيجاتيف ما كنديروش هاد الخدمة اللي كنا كنديرو في الأول. علاش؟ لأن شنو هو الفالور absolue؟ شنو هو العدد اللي valeur absolue ديالو هي moins 2؟ نتا دائما ملي توصل لهنا فكر بحال هكا شنو هو العدد؟ كاين لو نومبر دونك لا valeur absolue ديالو تساوي moins 2. De son valeur de valeur absolue égale moins 2. Alors شنو هو هاد لو نومبر هذا؟ كاين لو نومبر de valeur absolue égale moins 2. دونك ما كاين حتى شي عدد. علاش؟ دونك هنا نكتبو اس لونسومبل فيد. علاش؟ حيت الفالور ابسولي توجور بوزيتيف. حنا شنو قلنا؟ الفالور ابسولي دائما كتكون بوزيتيف، يا اما هو 2 ولا كان نيجاتيف كنرجعو بوزيتيف، يعني الفالور ابسولي توجور بوزيتيف. هذا ريزولتا معروف، يعني ميمكنش تساوي موان 2. الوغ ملي كنلقاو هكا فشي تمرين فالور ابسولي اكس ايكال موان 2، دونك لونسومبل دي سوليسيون دهاد ليكواسيون هادي هي لونسومبل فيد، ما كاين حتى شي سوليسيون حيت قلنا الفالور ابسولي توجور بوزيتيف. بالنسبة لدي عندي إيكواسيون بحال هكا إكس بلس 1 موان 3 إيكال 0. نفس الخدمة، دونك نخدموها بنفس الطريقة. شنو غادي نديرو؟ دونك نقلبو بعد على الفالور ابسولي. الفالور ابسولي إكس بلس 1 إيكال 3، ودابا نحيدو الفالور ابسولي. دونك حيدو الفالور ابسولي. شنو غنديرو؟ إكس بلس 1 إيكال شنو قلنا؟ شنو هو الأعداد ديال الفالور ابسولي ديالهم هي 3، يا إما هذا غيكون هو 3 و غيكون مقابل ديال 3، دونك x بلس 1 غيكون موان 3. دونك كاينين جوج ديال لي سوليسيون هما هادو، يعني x شنو غيكون؟ هي 3 موان 1 و x شنو غيكون هنا؟ موان 3 موان 1. موان 3 موان 1 هي موان 4، دونك x هي إما موان 4 و x إيكال 3 موان 1 هي 2. دونك شنو هما لي سوليسيون؟ هما موان 4 و 2. إذا لاحظتو الخدمة كيفاش كنخدمو دائما حتى نلقاو الفالور ابسولي كنحيدوها بهاد الطريقة كنديرو. دابا هنا علاش ما درناش لونسومبل فيد؟ حيت 3 حيت بوزيتيف، الفالور ابسولي ممكن تساوي 3. تبقى تفكر شنو هما الفالور ابسولي، شنو هما الأعداد ديال الفالور ابسولي ديالهم هي 3، كدير 3 و موان 3 بجوجهم الفالور ابسولي ديالهم هي 3. بالنسبة ل E ليكواسيون E اللي عندي 2 فالور ابسولي ديال x موان 2 موان 5 إيكال 0. دونك 2 فالور ابسولي ديال x موان 2 إيكال 5. دونك valeur absolue de x moins 2 égale 5 sur 2. Alors x moins 2 égale 5 sur 2 ou هكا كنديرو، دونك كيما كنديرو دائما x moins 2 égale 5 sur 2 ولا x moins 2 égale moins 5 sur 2. دونك شنو غيكونوا لي سوليسيون؟ دونك x égale 5 sur 2 plus 2 كنرجع plus 2 جهة الأخرى، و x égale moins 5 sur 2 plus 2 كنرجعو 2 جهة أخرى. دونك هادي إلا حسبناها عطينا 9 sur 2 وحدة مقامات، و x غتعطينا هادي موان 5 بلس 4 sur 2 اللي هي موان 1 sur 2. دونك شنو غتكون s؟ شنو غتكون لونسومبل دي سوليسيون؟ غتكون هي موان 1 دومي وغتكون 9 sur 2. بالنسبة لا ديرنيير ايكواسيون، بالنسبة لهاد لا ديرنيير ايكواسيون حتى هي تنخدموها بنفس الطريقة. دونك جي انا ليكواسيون هادي 2x plus 3 moins 2 égale 0. Donc 2x plus 3 يا إما كنقولو الفالور ابسولي تساوي 2 حتى كنرجعو نخليو الفالور ابسولي هي الأولى. دونك إلا كان الفالور ابسولي تساوي 2 شنو غيكون داكشي اللي لداخل؟ 2x plus 3 يا إما إيكال 2 و 2x plus 3 إيكال موان 2. دونك شنو غيعطينا هادي؟ غيعطينا 2x إما إيكال 2 موان 3 و 2x إيكال موان 2 موان 3. يعني x égale 2 moins 3 هي moins 1 وكتقسم على 2 و x égale moins 2 moins 3 هي moins 5 وكتقسم على 2. دونك شنو غيكونوا لي سوليسيون؟ دونك s هي هما هاد لي سوليسيون هادو moins 5 sur 2 و moins 1 demi. دونك هما هادو لي سوليسيون. مزيان. دونك jusqu'à là on a terminé هاد لا فيديو هذا. شفنا الفالور ابسولي شنو كتعني. دونك المهم حاول ناخدو الاساسيات دابا في لا فالور ابسولي، ولكن مازال شي حوايج خصنا نعرفوهم على لا فالور ابسولي. دونك شوفوا معايا في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. ميرسي دو فوتر اتونسيون.